السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وتعالى نعمل مع بعض شوية فينو كده. يعني بصراحة ببعت اجيب الفينو لأحفادي، الرغيف الفينو مبقاش فيه فينو، فانا هعمل لهم هنا في البيت افضل واحسن. واحسن بطريقة بتاع الشارع. بتاع الشارع ده بيجيبوه الفينو عامل زي ما يكون بقسماطايه. يلا صلوا على سيدنا محمد وتعالوا نبدأ كده مع بعض. انا ما قدرتش اعير لكم المقادير في اي حاجة عشان احط كل الحاجات قدامكم. هنبدأ بسم الله وهنحط الخميرة، كل الحاجة كده قدامكم. مقدرتش احط معايير بصراحة، هشتغل كده على طول. الخميرة دي انا بجيبها جايبة باكت الكبير، وبحب اقفلها كده جوا كيسين عشان ما تاخدش هوا. دوت كيلو دقيق منخول. بسم الله الرحمن الرحيم. هناخد معلقتين خميرة حلوين كده، نقفل بس على دي الاول بعدين نكمل. هي كده بعدين اربطها. هناخد بيكنج باودر معلقة صغيرة. الحاجات دي لو هتعملي نص هتعملي نص المقادير دي. هناخد معلقتين سكر كبار، 2. هناخد نص معلقة ملح بس كده. ادي كده الحاجات دي كده خلصت. هنحط على الكيلو 4 معالق زيت. 1 2 3 4. النص كيلو بياخد معلقتين، وهنحط عليهم معلقتين خل. بس وهنعجن بقى ايه بميه دافيه. مقاديره كلها بصوا كلها جوه بيتنا، لا بياخد بقى لا زبده ولا نقول مثلا بيض ولا زيت كتير ولا اي حاجه، كله من قلب البيت. قلبي كده وبميه دافيه وهتلمي ايه العجين. طبعا الميه حسب ما الدقيق بياخد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ميه دافيه كده ونلم بيها العجين، وان شاء الله هيبقى احسن من اللي بره ب1000 مره. يعني على الاقل في عيش تاكليه. اللي بره ما شاء الله الرغيف بقى بجنيه، والله العظيم ما في عيش لقمه. شيل بقى دي ونلم ايه بايدينا. عجني بس حبه كده حلوين. هعجنه وارجع لكم عشان ما اطولش عليكم، اوريكم العجينه بعد ما تلمها. حبايبي العجينه اهي لميناها. عايزينها بص طريه كده، مش عايزينها يعني ماسكه ولا عم اهي. بحلمها كده بحبه زيت بعد ما تعجنيها حلو. تدهني الطبق كده وتسيبيها. سيبيها بقى عندك هتقعد قد ايه، ساعه نص ساعه حسب ما تقعد عندك وحسب الجو. بس كده تخمر بقى ونرجع نشكلها مع بعضينا. يلا حبايبي عجينتنا اهي خمرت وبنقطعها. بس معلش بقى قطعتها الاول من غير نوع قاطع، والعجينه خمرت ومش هينفع ان انا ايه اسيبها اكتر من كده. انا قطعت شويه اهي، وهنكمل بقى مع بعضينا. هخلصها واقطع بقيتها وهوريها لكم وانا بفردها. بعد ما ترتاح شويه هقطعها كده كور واسيبها ترتاح شويه بعدين افردها.
حبايبي خلاص قرصناها. افرديها بقى على قد ما تقدري، والرغيف حسب ما انت عاوزاه، عاوزاه كبير ولا عاوزاه صغير، احنا عاملينه بين البنين يعني. حسب ما يجي في ايدك، ما تهمكيش بقى دي معوجه مش عدله، يعني اظبطيها على قد ما تقدري وخلاص. هتبرميه كده. ترميها كده اهو، وتحت القفله دي تقفليها كده، وهتخليها هي القفله دي اللي من تحت بس، وترصي في الصاج وتبعديهم بعيد عن بعض، ما يبقوش قريبين عشان لسه هيخمر في الصاجات. هعمل كمان واحده معاكم، بعد كده انا هكمله مع نفسي. العجينه ما شاء الله شايفين بتسرح ازاي طريه. حسب ما تقطعيها وحسب ما تيجي معاكي، كبيره صغيره. بس هتبرميها، هي سهله. هتدخلي دي كده لجوه، وهتدخلي دي كده لجوه، وهتقفلي الحرف ده كده اهو، وتخلي الحرف دوت من تحت بس كده. هخلص وارجع لكم تاني. يلا يا حبايبي، الفينو بتاعنا خلص، تعالوا نشوفه. قلبه عامل ازاي، واحسن من الفينو بتاع الشارع. شايفين طار ازاي، والكيلو وربع اللي حطيناهم كانوا كيلو، ولما العجينه لقيتها طريه شويه حطيت لها كوبايه دقيق، عملوا لي 36 رغيف. احسن من الشارع بألف مره، ونضيف. عامل ازاي، شايفين نظافته عامل ازاي. ان احنا بجيب في رغيف السوري الفينو عامل زي البقسماطايه. طبعا احنا عجنته معاكم وصبعناه وسبتيه يخمر شويه حوالي ساعه. بعد ما تصبعيه ويخمر ساعه تدخليه بقى في الفرن، وانتي بتدخليه في الفرن هتعوصي الوش حبه ميه بسكر، دوبي حبه ميه بسكر، وروحي عايزه الوش بتاعه. احنا هو الفينو بتاعنا كله اقتصادي، لا خد بيض ولا حاجه ولا على الوش ولا غير الوش، الخميره والملح وشويه السكر بس كده. بصوا بقى على ما خمرنا، على البتاع بتاعنا دوت خمر، على ما الفينو بتاعنا خمر عملنا ايه. اللي عايز يشوف طريقه الفطير ده عاملينه على القناه قبل كده. ده على ما بتاعنا خلاص استوى. بصوا الفطير، راح عند والدتي وقلت اعمل لها شويه فطير المسمن. بصوا عامل ازاي ما شاء الله. على ما ده خمر كنا احنا خلصنا ده. يا رب يكون عجبكم. انا لسه ما رضيتش اعجنه معاكم المره دي عشان انا عاملاه قبل كده في القناه. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم. دمتم في رعايه الله.